اللي كيتفرجوا من بعيد، الله يكثر خيرهم. نتمناهم انهم يتحركوا في هذا الجانب ويجيبوا لنا العدالة لولدنا يوسف رحمه الله عليه، هذا الشاب الوسيم الطيب اللي كانت اخلاقه كتهضر عليه، كان انسان خلوق، كان انسان مرضي الوالدين، وحتى الملف ديالو كان الان اللي سولته الملف ديالو عند البوليس كان ملفه كما قالت ملف نقي، وهو معروف عند الجمهور ديال الرجاء. هو مشجع رجاوي، وكان كيتهز الهاشتاغ، تهز في قطر، تهز في كندا، تهز في باريس سان جيرمان، في المغرب من خلاص. راه déjà انا الله مصيفطين بزاف ديال الدراري عاود هزوا الهاشتاغ. يعني ربي الكريم باغي ما ديالنا هذا علاش. كنتمنى، لان الجمهور الرجاء جمهور عظيم وجمهور عريق وجمهور كبير. انا راه كان واحد من الجمهور ديال، كان واحد من المشجعين ديال هذا الفريق العظيم العريق اللي هو فريق الرجاء البيضاوي. كنتمنى الكبير اللي تبارك الله فيه شباب زوين وفيه شباب نقي وفيه شباب واصل، لا في عقله ولا في دراسته ولا في تبارك الله ما شاء الله، ما بقاش ذاك الجمهور اللي كتعرفوا ديال المنحرفين. الحمد لله اليوم ولاو شباب نقي ولا شباب واعي كيوصل رسائل زوينة في الجمهور في المدرجات. كنتمنى انه يكون واحد الحملة كبيرة ديال العدالة لولدنا يوسف في المدرجات ان شاء الله باذن الله، في اي مباراة كانت يترفع على هاشتاغ لولدنا يوسف باش ان شاء الله تكون العدالة ديال يوسف. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يصبر الام ديالو ويصبرنا حنا جميعا، لان اثر فينا الموضوع. هذه رسالة كذلك حتى للشباب، انهم كما قالت الام ديالو الا بغى يوقفك شي بوليسي وقف، ما وقف، ما غيوقع والو. اش غيوقع؟ ما غيوقع حتى، ما غيوقع والو. غتوقف اللي كاين غادي شوف المشاكل ما كنهضروش ولكن كنواجهوها. الولد كان غير مخلوع، هو ما داير والو، صدق في مشكل. فانسان ما عمرو ما يهرب، شتي تكون داير ولا ما دايرش، بوليسي غيوقفك وقف وقف، ما هذاك الهروب، راه الهروب هو المشكل، الهروب هو المشكل. فهذاك الهروب كيوقعوا بزاف ديال المشاكل. فهذا راه message حتى للشباب باش يوعاو في هذه المساله، ونتمنوا من الله سبحانه وتعالى يرحم يوسف ويجعله من اهل الجنة ويصبر الام ديالو. وحنا حنا داكشي اللي نقدروا نديرو راه نديروه، ومازال نديرو كاع فيديوهات ونديرو اكثر، واللي في جهدنا نديروه معاك الام ديالنا، والله يرحمه ويرحم الزوج ديالك والله يصبر. يا رب امين. وكما قلتي نصيحة للشباب واللي شوفوني وملي تشوفوا هاد المأساة اللي فيها انا تفكروا الامهات ديالكم. وعلى فكرة هاد السيدة راه ما طالعاش عندي هنا على الدعم، هاد السيدة راه طالعه باغا العدالة لولدها، وباغا ولدها هاد الموضوع ديال ولدها باغاه يكمل يختم، حيت مازال ما تختمش، خصو يتختم باش حتى هي تبرد في خاطرها، لان ولدها بالنسبة لها كتحس به بحال مشكل وتخطف، ولكن لا بالحق هي باغا حق ولدها، فهي طالعه باش الصوت يوصل. ما طلعيناش هنا باش نعطيوها الدعم، ماشي اي واحد طلع عندنا هنا راه خصو الدعم ولا باغي الدعم. هذه من باب التوضيح لبعض الناس باش تديوها معاهم. فعلا، وهي فرصة. وليداتي غدا كاين ماتش ديال الرجاء في الزمامره، سيروا سالمين ورجعوا لامهاتكم سالمين. ما يقولكش واحد انت ماشي راجل حيت ما درتيش الشغب. الراجل هو انك ترجع لميمتك سالم، راجل انك تدوز واحد ال passage ويشوفوك واحد الناس انك مشجع، هذا message مهم للجماهير رجاوي او لا مشجع ايا كان الفصيل ولا ايا كان الفريق. بغينا الناس ملي يشوفوا الجمهور غاديين الطوموبيلات ديالهم يكونوا بسلام، المحلات ديالهم يكونوا بسلام. انت المشجع كون احسن صوره، احسن مرآة للفريق اللي كتبغي. شوفوا الامهات ديالكم، شتي ملي ترجع سالم غانم انت راجل، ملي ما تخليش امك واقفة حدا السبيطار ولا في حدا شي commissariat كتطلب باش غير انت ديك الساعة راجل، حيت ما خليتيش ماماك تمشي لديك البلاصة. ملي ماماك تسد الباب ولا كوليدي صافي دخلتي، نقول لها ايا ميمتي وتمد لها كاس الماء. شي كاس الماء راه ماشي بشرط انك انا ماشي من دوك الناس اللي كنخرج نقولوا كان غيدير لي القفه ولا غيجيب. انا بغيت ولي كون بقى حدايا، انا نخرج نخدم عليه. انا كنت مطلقه به ونخدم وضربت عليه تماره باش يكون راجل تساند ليا، ماشي باش يجيب لي الدواء ولا قفه. لا، انا لو كان بقى ولدي دابا نخدم عليه. علاش نضيع في ولدي؟ علاش نضيع في ولدي؟ علاش نضيع في ولدي؟ ربي العالم. انا لو كان نصيب شي واحد يضربني بموس يحيد لي الغبن وداكشي الحقيقي اللي كنحس بيه. علاش نضيع في ولدي؟ ولدي من اطيب خلق الله، ولدي من اطيب خلق الله. ولدي ما كانش كيتسمع الصوت ديالو. يوسف حبيبي من اطيب خلق الله، علاش نضيع فيه؟ يا بغيت غير حق ولدي، حقي حقه في العيش، حق ولدي حق في العيش. الله يرحم لكم الوالدين، كل اللي كيكتب العدالة يوسف فرحتوني. شي العدالة يوسف اللي كتبان ليا فرحتني. ملي طلعت هنا فرحت، قلبي كيضرب فرحه وما ودهشه وما نعرف شنو. انا يوسف كيبان لي في كل بلاصة. انا كنقول له ماما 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 عطيني حقي. انا يوسف كان كيقول لي ماما، كيقول لي نورا، كيقول لي الوالدة. ملي كيقول لي الوالدة كنعرفو مع صحابو، ملي كيقول لي نورا كنكونوا ضاحكين، ملي كيقول لي السير فقيه ماما كنقول ليه اش بغيتي. من نهار مات ولدي وروحو باقا وكيقول لي غا ماما، ما كيقولش لا نورا لا الوالدة. ولدي محتاج ليا وانا تراو رجليكم. الله يرحم ليكم الوالدين، اللي كيشوف فيا الام، اللي كيشوف فيا اختو الكبيرة، اللي كيشوف فيا جداه، يعاونونا غير بال partage. هادشي اللي حتى الا جاتني الموت موراها غنتلاقى مع ولدي واحد البلاصة زوينة. شكرا لكم بزاف، شكرا لكم بزاف، شكرا السي فقيه انك هذا والله وليت كندخل عند الناس اللي كيدخلوا عندك وكتهضر معاهم جهد غير باش يوصلوني لك. هذا كاين الشباب اللي سميتو صيفط لك داك النهار كانوا الحوته الاولى والحوته الثانية، جهد اللي غير طلع. لو كان عندي النمرة كون نتصل بك، حيت حنا عارفين هاد المنصة كيسمعوا ليها الناس وكيدخلوا ليها الناس والصوت مسموع. ونتمنى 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 يا ربي يا ربي الحبيب، يا ربي الحبيب كيما وصلتيني هنا وصل ليا صوتي، وصلوا ليا صوتي. يوسف خوكم، يوسف ولدكم، والله تا من اطيب خلق الله، والله تا من اطيب خلق الله. هذا حبيبي والله تا من اطيب خلق الله. الناس اللي انا ما بغيتش الدعم، والله انا شي الدعم الكبير هو توصلوا لي صوتي، هو توصل. لا هو ها هو، ها هو خوكم ولدكم جاركم يوسف المشجع الرجاوي، هو من فصيل الجرين بويز بالضبط. الناس كلها بغات ولدي والناس بكات على ولدي، لكن تخدمنا. ها هو حبيبي، ها هو يوسف. بحثوا، ديروا بحث في جوجل، دخلوا عندي، ماشي شي غيدوزوا غير شوفوا، ماشي غادي نقول لكم لا تابونا ولا لا ولا.